السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. وحشتوني. بقضي النهارده يا تيتا ناكل كفته بالبطاطس. تعالوا كلوا معايا بقى، تعالوا والله. اتفضلوا يا حبايبي، اتفضلوا يا حبيبي الغدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله زي العسل. صينية بطاطس بالكفته كده. حطوا اللايك بقى يا حبايبي لتيتا، اللايك لتيتا، مش تنسوا اللايك. الله يصلح حالكم يا رب. ماشي يا حبايبي، مش تنسوا اللايك بتاع تيتا. عايز اشكر حبيبة قلبي، اللي قالت لي على الاعشاب. كان دكتور اعشاب سامع الدكتور اعشاب بيقول اعملي قرنفل ومش عارفه قرنفل نسيت. اما انا اقلب التعليقات يا عم. فان شاء الله باذن الله يا حبيبة قلبي انا هجرب الوصفة دي واشوفها كده. ماشي. بشكرك من قلبي والله، وربنا يجازيكي خير يا رب ان شاء الله. صينية البطاطس طعمها جميلة بالكفتة. مشيت اكل مخلل يا جماعة عشان انتوا عارفين انا تعبانة، صرت تعبان، فقلت مش عايزة اكل حاجة خالص جنبيها. هي كده حلوة، المفروض يعني تبقى حتى طبق سلطة ولا حاجة جنبيها او مخلل. فانا مش عندي ظروف، يعني مش عايزة اكل الحاجات دي.
هي طعمة جميلة، مش محتاجة حاجة يعني. عليها فلفل وبصل وطماطم وكل حاجة، بس مش فلفل حامي، فلفل بارد رومي ده. تحطها على وش الصينية كده بعد ما تخلصيها. أنا قلت لكم وصفة البطاطس قبل كده صح؟ قلتها قبل كده مرة وأنا باكل. كان في حد بيقول لي يا أستاذ طب اتكلمي عن وصفة الأكل وأنت بتاكلي. فأنا بتكلم والله ساعات كتير في الحاجات دي بقى، عن الوصفة اللي أنا أكلة بعملها، بس ساعات بتكلم عليها يعني. فمتهيألي وصفت دي كتير. انت طبعا بنات حبايبي اشطر مني اكيد يعني. حلاوتها خلصت. طعمها لو جميلة وخفيفة. لو ربع كيلو مفروم هتعمليها بيها. حسب إمكانياتك يعني. حسب اللي عندك. الحمد لله. انتوا اللي اكلي تيتا بقى ولا ايه؟ ولا نسيتوا زي العادة؟ السنسولاك بتاع تيتا ناس لحالكم. ماشي يا حبايبي. ما حدش اللي ياكل يحط اللايك والشير، واللي ما اشتركش يشترك لو عايز تشوف تيتا. ماشي يا حبايبي، وان شاء الله باذن الله. ها
استنوني في فيديو جديد ان شاء الله. قول يا رب. يلا باي باي باي، مع الف الف سلامة.